زي ما بدأت الفيديو اللي فات وقلت أنا كواحد أهلاوي إن شاء الله لو ربنا كتب لنا المكسب والوصول للنهائي فأتمنى أقابل الترجي في النهائي، ما أتمناش أقابل سان داونز. الحمد لله ربنا كرم وصلنا النهائي، والحمد لله هنقابل الترجي مش هنقابل سان داونز. يلا مش هطول عليك، روح اعمل لايك وسبسكرايب. تعال نشوف الفيديو ده بيقول ايه. معاكم أحمد مجاهد وحلقة جديدة من بلاي ميكر. بص، رغم الفرحة بالمكسب والوصول للنهائي، بس الأهلي اللي كان شكله نوعا ما عاجبك في الماتش ده، فالحقيقة الأهلي ما اختلفش كتير عن الماتش اللي فات أو عن آخر 3-4 ماتشات ليه كمستوى وكأخطاء وكل حاجة. اللهم اللي اختلف بس ان بعض الفرص اللي اتيحت للاهلي قدر يسجلها جوان، مش اكتر ولا اقل. الاهلي الماتش اللي فات مازيمبي في مازيمبي اول نص ساعة الاهلي بيعمل فرصتين ثلاثة نفس اللي عملهم الماتش ده في اول نص ساعة، بس ما قدرش يستغلهم. الاهلي كان ربنا كارم، وحط تحت ربنا كارم دي 100 خط، ان فرقة مازيمبي ما كانتش بتطلع علينا، كانت سايبالنا الكوره تماما. تقريبا الشوط الاول كله الفرقه ما جربتش تطلع بره نص الملعب، اللي كان بيعدي خط نص الملعب كان بيشوط، فده كان كرم من ربنا، سايبين لنا الاستحواذ. ودي حاجه الاهلي ما قدرش يستغلها، ودي كارثه. ليه كارثه؟ عشان الجون اللي لبسناه ده لو ما كانتش هاند بول والجون اتحسب الاهلي كان باي. عشان الاهلي لو كانت الفرقه فضلت معقده كده، والحارس بتاعهم اللي كان متالق الله اكبر عليه يعني عشان ما نحسدوش، لو كان فضل مستمر في التالق بتاعه والاهلي ما عرفش يسجل اجوان ووصلنا لضربات جزاء، كانت هتبقى كارثتين ثلاثه. فان انا يجي لي كم الفرص اللي بتجي اول نص ساعه من كل ماتش، مش الماتش ده بس، وما اقدرش استغلها، فدي كارثه لازم اعالجها. دي مشكله كبيره عند الاهلي لازم يعالجها. بتوصل في حاجات كانت ظاهره في الماتش ده. انا مش بقول الاهلي كان زي الزفت، بس انا اصلا كنت الجمله دي بقولها قبل كده، بقول الاهلي نوعا ما شكله كويس، والفرص اللي بتيجي للاهلي لو كانت اتسجلت الاجوان ناس كتيره كانت هتبقى راضيه على الاهلي وشابوه وشابوه كولر والفرقه زي الفل والفرقه فايقه. هي الفرق والاختلاف ان انت لما بتبقى خسران بتدور على اسباب الخساره، بتدور على الغلطات اللي كانت بتحصل. لما بتبقى كسبان بتبقى زايد في الهيصه، مش فارق معاك اي حاجه، محدش بيتكلم على الغلطات او كانت المشاكل اللي كانت عندنا. فالاهلي ماتش النهارده الاهلي كان كده، في ناس بتبقى فايقه فيه، في ناس بتلعب باداء كويس، الاهلي بيخلق فرص، الاهلي بيروح على الجون، الاهلي بيبقى مستحوذ، الاهلي بيعمل ضغط عالي قدام كويس جدا، بس ما كانش بيعرف يسجل او كان بيواجهه صعوبه وعقد شويه في التسجيل. الماتش ده ربنا كرم الحمد لله. نتكلم على بعض المميزات او الحاجه اللي انا راضي عنها. نبتدي اولا بالراجل ده ما يقعدش دكه لاي حد، قلتها من فيديوهين ثلاثه من ساعه ماتش الاهلي والزمالك. الراجل ده ما يقعدش دكه لاي حد، انا محتاج اشوفه 3-4 ماتشات. هو دلوقتي انا بطالب انه ما يقعدش دكه لاي حد، عشان هو فايق عن اي حد، مش في الاهلي، في الدوري المصري. في الحته دي الراجل عنده الحته كده الاجنبي، الحته الاتش دي، الحته الانجليزي. مش بنفخ بالونه والله، بس السرعه في اللمس، السرعه في اخذ القرار دي مش موجوده عندنا. حتى اللعيبه اللي عندنا بترقص بتحسها بترقص كده ايه، سلو موشن. لا الراجل ده الرجل بتعمل كده في كده كده في كده في جزء من الثانيه. اصلا فكره ان انا يبقى عندي مهاجم بيعمل ده اصلا، ده انا ما يعني كنا نحلم بيها يعني، فاهم؟ فلا هو لسه ما اثبتش. انا بس عشان برضو الكلام ما يتاخدش، انا بقول الفكره الستايل ده مش موجود عندنا في الدوري المصري اصلا، مش في الاهلي بس ستيل مش بقول هو الاعظم ولا هو الاحسن، لا انا بقول الراجل ده بيبين ماتش بعد ماتش ان لا، محتاج فرصه اطول، محتاج يقعد اطول في الملعب. عشان كل ماتش بشكره على الاداء اللي هو عامله. فكره المهاجم اللي ما بيبطلش فرق بين المساكين دي احنا مفتقدينها من زمان قوي، يمكن من ايام وليد ازار. المهاجم اللي رايح جاي، اللي بيدبدب في كل حته، اللي بيشترك في كل كوره ومن غير فاولات، اشتراك بالعقل، اشتراك، التحامات، قوه، مش لعيب فرفور. لا هو عارف هو بيعمل ايه في المكان ده، التحاماته بقوه، ما تحسش ان المدافعين راكبينه، ما تحسش ان المدافع بيوقعه من خبطه، لا بيلتحم كويس. والميزه اللي مش عند بعض المهاجمين الكتير اللي كانوا عندنا او مروا علينا، الا وهي انه بيشترك وبيلتحم مع المدافعين من غير ما بيعمل فاولات. عشان في بعض المهاجمين كده عنده ثقافه عشان اثبت ان انا قوي اضرب. طب انت عملت عليا فاول، استفاد ايه؟ انا كنت طالع بالكره عليك، قمت انت لابس فاول، اديت لهم الكوره، انا استفدت ايه؟ الراجل ده مفيش فيه الحته دي، بيلتحم، بيشترك، بيعرف يستلم تحت ضغط بشكل الله اكبر عليه. عشان ما نحسدش الراجل، حاجه كده ما شفتهاش من ايام جونيور اجاييه كان بيستلم تحت 8 9 بالعقل. الراجل ده تحت 8 9 بيستلم براحته تماما. حتى في بعض الكور كنت بقول يا رب بس يحط فيها رجله، يا رب بس يلمسها، لا بلاقيه بيوقف والراجل في ظهره، حاطط الراجل في ظهره بشكل كويس. في بقى بعض اللمسات اللي غيرت من شكل الاهلي الهجومي اللي كان وسام ابو علي بيعملها.
اللي هي ايه؟ الكره رايحه عليه بقى، سواء كره طويله او باص جاي له من نص الملعب. اللمسه اليمين الشمال دي، عارف انت اما بيبقى جاي الراجل بتاع نص الملعب جاي جري وسام ابو علي واقف كده، قام بس مطرفها له يمين وقام هو مكمل سبرنت. انت بتحس ايه الاهلي الجامد ده ايه ده؟ ايه الكره اللي طالعه دي؟ هو ده مش الاهلي الجامد الكره اللي طالعه، هو الاهلي كان يقدر يبقى كده على مر التاريخ يعني، بس هو الفكره ما كانش عندنا اللاعب اللي كان بيعمل الحته دي. يعني لعيبه كتيره كانت تلاقي الكره بتتلعب لها، مهاجمين كتير تتلعب له كره زي دي يستلم وحاطط الراجل في ظهره يشكر، بس بايت بقى الوينج ده طالع، الديفندر زاد، ده كل دول زادوا ما لهمش اي لازمه، ما استفدناش بيها، بيقف كده ويقوم مسلم للي في وشه. اللمسه اليمين والشمال دي اللي بيطلع بيها الناس اللي بتجري من وراه، الناس اللي بتجري من جنبه، هي اللي عملت الاختلاف، اللي تحس الاهلي قادر يعمل مرتدات، الاهلي قادر يروح بسرعه بعدد كبير على جون مازيمبي. الجون طبعا حدث ولا حرج، الجون اللي جايبه زيد على الجول، او مش هتكلم على الجون خلاص، الجون كل الناس شافته، مش هقعد احلل ان لاعب كره ملعوباله يعرف يستغلها بارتفاع رخم. اللي لعب كره عارف الارتفاع ده غلس قوي، يعني في ارتفاع كده لحد شويه دول كده هعرف اجيبها ببطن رجلي بقى، سواء على الارض عليت شويه هسند، عليت شويه اكتر هسند، عليت اكتر من كده احط فيها دماغي، حتى لو مش عاليه قوي بوطي دماغي. الحته اللي في النص بقى الكره كانت في الحته دي، انه يعرف بمنتهى الذكاء، مش هقعد بقى اقول رشاقه ومرونه والمش ذكاء، هو ذكي انه قدر يخلي جسمه بالوضعيه دي عشان يسند بس الكره نحطها، مش محتاجين اكتر من كده، ولا بيخش بقى بدماغه ولا بيرمي نفسه ولا بيطير لا لا لا، هي الكرة فيها ذكاء رهيب، او الكرة بتعتمد على ذكاء من اللعيبه. الراجل ده عرف يوظف كل حاجه عنده بقى، جسم، سرعه، طول، ايا كان، بذكاء للكرة دي انه يستغلها ويقدر يجيب منها جول. مهاجم تاني كان ممكن تعدي من قدامه عادي خالص، ما تفرقش معايا. انا بتكلم كتير على وسام ابو علي لان هو تقريبا اكتر حاجه كانت ملفته، اكتر حاجه كانت مبهره النهارده. مش كرة الجون بس، هاني لعب له كرة زيها اللي كمل فيها والجون وطلعها جنب العارضة، عرضيات بتلاقيه موجود، كل الكور اللي ملعوبة عليه يا اما بيكسبنا فاول، يا اما بيعرف يطلع الناس، يا اما بيستلم ويقف على كورته. ده غير ان لما جات له كوره او اتنين واحد على واحد وشه للجون، ما بيقفش يدور على اللي على اليمين وعلى الشمال، لا تعال انا بعرف اروح واحد على واحد، وخد الراجل كلفته يمين في شمال وحطها بس جت جنب العرض. فراجل حابب اشوف، حاسس ان لسه عندي حاجات كتير هيعملها يخليني اقعد اسقف له. انا حاسس ان هو لسه جيبه مفضيش، لسه في حاجات كتيره مخبيه، فحابب اشوفه كتير في الملعب بصراحه. وبما ان احنا بندي الناس حقها، كنت بتفرج على الماتش وبدايه الماتش كده قلت للاسف مع كامل حبي اكرم توفيق شكله بدا يطفي عشان يرد عليا بعد 10 دقايق لحد اخر ثانيه في الماتش ان لا يا باشا انا فايق، ويكلل مجهوده وفوقانه ده بالجون الثالث عشان يثبت ان الكل مجتهد نصيب فعلا. كرة ما تفرقش مع اي حد، تفرق معاه هو معنويا، هو محتاجها في الوقت ده. يمكن انا كمتفرج لما يوصل لي احساس ان هو بدا يقع وبدات شمعته تطفي، اكيد هو واصل له ده نفس الكلام، مأثر عليه نفسيا. فالجون ده ربنا تحس كده ربنا بعته له عشان يفوق نفسه، عشان يخش، لا انا لسه موجود، لا انا لسه هقدر. ده غير ان كان مستواه هو تكليل لمجهوده اللي كان عامله على طول الماتش، كان موجود في كل حته. بدانا نشوف اكرم اللي محدش يعدي. كان في بعض الماتشات اكرم بيبقى موجود في الملعب بعد نص ساعه وثلث ساعه بتفاجئ ان اكرم موجود اصلا، ايه ده هو كان موجود؟ لا، في التدخلات بتاعه اكرم دي اللي هو انك لميت وانهم لميتون، شفناها كتير، منتشر في كل انحاء الملعب. اللهم بس يعني ايه الوقعه اللي وقعها دي ومسك ركبته قلقتنا عليه، بالذات لما الدكتور عمل الكشف اللي هو ده كشف الصليبي ده، اللي هو حركه بيشوف حركه الساق بتفك ولا لا، فالواحد حط ايده على قلبه. بس الحمد لله لما نزل كمل. اكيد هتفرق معاه 180 درجه في اللي جاي. شوف التحول اللي حصل من انا ممكن يكون اتصبت، انا بره، انا مش هكمل، او لو حتى تخاف عليه وطلعوه، دي كانت هتاثر علينا نفسيا بشكل كبير. فكون انه كمل الشوط، كمل، ما اثرش علينا، ما اثرش على نص الملعب، ما اثرش على تواجده، كمل ووصل وعافر، كان بيلعب بشكل مرضي جدا جدا من اول، يعني خلينا نقول كده من بعد اول 10 دقائق ربع ساعه بدا يخش في الجيم لاخر دقيقه في الماتش. اكرم كان يرفع له القبعه بصراحه. من الناس برضو اللي كانت مش هقول مميزه بس كان عامل حاجه حلوه ماتش النهارده، عبد القادر، اللي انا قلت قبل كده كان في اكتر من ماتش قبل ماتشات الزمالك، الماتشين 3 اللي نزلهم قبل ماتشات الزمالك كان بيلعب كره جماعيه، كان فارق في شكل الاهلي. سيبك منه هو كلاعب، كان فارق. معلول بيطلع بيديله، الراجل فتح هناك بيغير ملعب، بيلعب 1 تو هات قصيره، لمسه ولعبه وياخد مساحه، يطلع ده، فرقت في شكل الاهلي، وبالتبعيه فرقت في الانتاجيه بتاعته كلاعب. هو لاعب بقى مؤثر، لاعب فارق. التحول في فكر عبد القادر ده لسه ما ابهرش
الناس، بس اتمنى انه يكمل بالشكل ده. فارق في الناحيه الشمال عبد القادر لو كان كمل على نفس الاسلوب اللي بيلعب بيه، اللي هو انا اللي هروح وانا والحديد التانى، كان كل الهجمات اللي انت شفتها من ناحيه علي معلول دي ما كناش شفناها النهارده. ظهور الهجمات وشغل الجبهه دي هو الطريقه الجماعيه اللي كان بيلعب بيها عبد القادر مع كل الناس اللي حواليه في الملعب. عبد القادر مطلع كورتين، مطلع انفراد بيرسي تاو ناحيه اليمين، مغير ملعب مرتين ثلاثه كانت لمحمد هاني. عبد القادر مطلع معلول 3 4 مرات. معلول ده كان بيلعب الماتش كله، عبد القادر ما بيطلعوش واحده، سبرنتات كلها على الفاضي. لا هو شغل الجبهه الجماعيه بتاعته دي، خلت الجبهه الشمال بتاعه الاهلي دي تشتغل بشكل كويس. نرجع واللي حابب اتكلم عليه بقى هو الكابتن رامي ربيعه. لسه ما زال هو راجل فدائي مموت نفسه في الملعب، بس لسه ما زال عنده اخطاء دفاعيه كارثيه. ما فيش حاجه استغلت الحمد لله، بس كام كره كده وانت بتتفرج عليه تلاقيه بيغطي الاوفسايد. منعم بيبقى بيقابل المهاجم وهو رجع ياخد خطوتين ثلاثه، بيدخل ناس في اللعبه ملهاش اي لازمه. لو واخد خطوه بس الناس دي كلها بره الجيم ما يتخافش منها. غلطات الحمد لله مازيمبي ما استغلهاش، بس ستيل هو بيعملها. اتمنى، وانا ببقى زعلان ان انا لما بقول كده على حد هو بيبقى مجتهد وموت نفسه في الملعب، بس للاسف انا اتمنى ان يكون في بديل في اقرب وقت لرامي ربيعه، سواء ياسر ابراهيم او حتى متولي اللي بدا يشارك النهارده. رجوع امام عاشور والثقه اللي عند امام عاشور دي حاجه مكسب كبير للاهلي. امام عاشور كنت لسه بتكلم مع حد، امام عاشور فيه ميزه اكتر من البدني والفت والمش عارف ايه، فيه ميزه هو واخد ثقه في نفسه، يا رب يفضل محافظ عليها. يعني ما عنديش مانع انه بدني يتاثر، ما عنديش مانع اي حاجه تحصل له. الثقه اللي هو واخدها في نفسه دي مدياله تقل في الملعب، هي اللي مخليه امام عاشور فارق عن كل اللي حواليه. الحته دي ما يتاخدش فيها الريسك، انا واثق من نفسي ان انا اخد فيها الريسك، بياخد وينفع. انا السبرنت ما ينفعش اعمله واعدي بين 2 3، لا انا هروح. ليه؟ لان انا واثق من نفسي وبروح وبينفع. الثقه اللي محسساه ان انا اقدر على الدنيا كلها دي هي اللي مخليها فارق عن كل اللي حواليه. مكسب رجوعه، كان الواحد خايف بعد الاصابه يكون مهزوز او حاجه، الحمد لله راجع عنده نفس الثقه، فايق، ان شاء الله يكمل على كده. نتكلم بقى عن الكوارث الدفاعيه اللي انا بقول ما تعرضنا لهاش الحمد لله، عشان مازيمبي كان مؤخر نفسه، بس كان كل كوره مازيمبي بيوصل حوالين ال 18 كنا بنحط ايدينا على قلبنا. الشوط من بره ال 18 عندنا فيه كارثه، الناس بتتساب تشوط عادي. العرضيات واحنا رايحين نقابل الترجي، العرضيات ثم العرضيات ثم العرضيات. جه جون ما تعرفش الناس واقفه كده ازاي، فرقه مركزه بتلعب سيمي فاينل فاضل ربع ساعه، لو دخل فيك جون الموضوع انتهى، وتقف الوقفه دي حاجه من اتنين، يا اما انت مستهتر، ودي انا بصراحه ما اتوقعش ان لعيبه الاهلي مستهتره في ماتش زي ده، يا اما انت فاشل في الحته دي. فده اكبر دليل على فشل الاهلي في الحته الدفاعيه، الوقفه الدفاعيه في العرضيات. عندنا سوء تمركز رهيب، واللي يقلق اكتر ان انت رايح تقابل الترجي شمال افريقيا، ملوك العرضيات، ملوك اللعب العالي جوه ال 18 التعليق، وهم سيبك بقى من مازيمبي وسان داونز والناس دي، هم عندهم ميزه، انا لو جبت جول من قبل ما الماتش يبدا انا هقدر اموت لك الماتش ده خلاص. فارجو ان احنا نعالج المشكله دي عشان ما نقولش يا ريت اللي جرى مكان. نتكلم بقى سريعا على ماتش الترجي وسان داونز اللي انا بصراحه ما شفتوش عشان كان في نفس ميعاد ماتش الاهلي، بس طبعا عرفت ان الترجي عرف يكسب في جنوب افريقيا. مش هتكلم على الماتش النهائي، بس يعني مش هقول بقى هم كانوا بيلعبوا ازاي ولا، لان انا ما شفتش فمش هعرف افتي بصراحه، بس بيتهيألي ان هم كانوا بيلعبوا بنفس الاسلوب اللي كانوا بيلعبوا بيه في تونس. هم في تونس كانوا واقفين وبيلعبوا على المرتدات، قدروا يخطفوا جون على ارضهم، هم عملوا كده في الماتش اللي كان لسه 0-0. فبيتهيألي ان هم لما يروحوا جنوب افريقيا كسبانين 1-0 لا هيقف نفس الوقفه ويلعب على المرتدات. شفت كام كوره كده الجون بتاع الترجي طلعها من تحت الخط، كان موفق فيها. فده يدينا انطباع عن حاجتين، بما ان احنا رايحين نقابل الترجي شمال افريقيا وما ادراك ما شمال افريقيا، ماتشات ما فيهاش توقع ما فيهاش اي حاجه. فده شق لوحده كده اللي هو بقى الجماهير هنا والجماهير هنا مش عارف ايه والكلام ده، سيبه على جنب. ده ليه تقله وليه تاثيره على الماتش سواء في تونس او في مصر، هيبقى ليه تاثيره، بس مش هتكلم عليه، محدش يقدر ينجم في النقطه دي ولا يقدر يتوقع مدى تاثيرها على الفرقتين هيبقى عامل ازاي، فنسيبها على جنب. نتكلم على الحاجتين اللي انا خدت بالي منهم في الترجي. قلت الترجي مش في احسن مستوياته، بس الترجي لما يبقى مش في احسن مستوياته ويوصل للنهائي ففي ايه ريد فلاج بيظهر، خد بالك الفرقه مش هينه. انا كنت بقول اتمنى اقابلهم عن ما اقابل سان داونز، لسبب نفسيا انا اعلى من الترجي، او انا حاسس ان انا عالي على الترجي زي ما انا حاسس ان انا اقل من سان داونز نفسيا برضو. يمكن مش كوره، يعني يمكن الفروق في الكوره بين الثلاث فرق مش كبيره، بس انا بتكلم في الحته النفسيه مش بتكلم على الكوره. بس مش معنى كده ان الترجي فرقه فاضيه او الترجي ما جاتش، لا دي فرقه واصله نهائي، واصله نهائي على حساب سان داونز اللي مخسرك بطولة السوبر الافريقي واللي كسبك في المجموعات في دوري ابطال افريقيا اللي فاتت، فهو صاعد على حساب فرقه تقيله. فممكن ما يكونش احسن من سان داونز كوره، بس عنده ملكه او عنده امكانيه انه يعرف يتعامل مع الفرق الكبيره وفرقه
تقيله زي سان داون بتنقل الكره بشكل سريع، فرقه جماعيه رهيبه، عرف يتعامل معاها ويقفل عليها وعرف يستغل اخطائها الدفاعيه اللي هي نفس المشكله اللي انت بتعاني منها. انت هجوميا بتعرف توصل وبتعرف تروح، دفاعيا عندك اخطاء وعندك مشاكل. فالترجي اثبت لنا انه بيعرف يتعامل مع الفرق اللي زي كده. فلازم يبقى عندنا وقفه في موضوع استغلال الفرصه اللي تيجي اللاعب يتعامل معاها مش بصربعه، بس يتعامل معاها على ان دي اخر فرصه في الماتش. احنا لما دخل فينا الجون اللي اتلغم بتاع مازيمبي قعدنا نولول ونقول يا ريت كره كذا جت ويا ريت كره كذا جت. لازم يبقى فيه تعامل مع الفرص ببخل، ابخل على الكرة وانا بحطها اكن دي اخر كرة هتجيلي في الماتش، وفي نفس الوقت ما كنتش متصربع فيها، عشان قدام فرقه زي الترجي من اللي عمله مع سان داونز يدي لك انطباع ان الفرصه اللي هتجيلك ممكن ما تجيلكش اختها. فرقه هتعرف تقفل عليك وتعرف تقفل على مفاتيح لعبك، وفي نفس الوقت يبقى في وقفه مع التمركز الدفاعي والتمركزات الدفاعيه. اللعيبه الكبار عارفين مدى لعب شمال افريقيا في الكرات العاليه جوه ال 18. الترجي النهارده متعادل من كره عرضيه تقريبا ركنيه تقريبا لو ما خانتنيش الذاكره. فهي فرقه بتعرف تستغل الكور دي كويس جدا. التمركز، ما نعملش فاولات على ال 18، ما نعملش ركنيات كتيره. وقفتنا في الكور لو حصلت وجات علينا كور، ما انا مش هقدر طول الماتش امنع ان الكور دي تحصل، بس لو حصلت وجا علينا فاول على ال 18 جا علينا ركنيه، وقفه المان تو مان، وقفه كل واحد عارف هو واقف فين، نطلع ازاي، ما نبقاش واقفين على الفاضي، ما تفاجئش ان في 2 3 لعيبه واقفين لوحدهم. كل دي حاجات لازم الاهلي يشتغل عليها، لازم كولر يشتغل عليها بشكل كبير. واللي بيتهيأ لي دخول متولي في الوقت ده لسبب ما، هو دخل متولي كديفندر، فانا حاسس كده، لان الراجل ده ما بيعملش حاجه لله كده، حاسس ان هو عايز حاجه من متولي، بيحاول يدخله بدري، بيحاول يخليه يخش ياخد رتم الماتشات، هو عايز منه حاجه هتتعمل. هل ممكن نشوف متولي قدام الترجي اللاعب رقم 6 في نص الملعب اللي بيسقط يبقى ليبرو للاثنين المساكين؟ الله اعلم. بس دخولة متولي في الماتش ده حاسس ان وراه حاجه مش تضييع وقت وخلاص، مش تجربه وخلاص. فاخيرا كل اللي اقوله الف مبروك للاهلي، الف مبروك للترجي، نهائي ثالث بين الفريقين كبار في افريقيا على مدار اخر 20 سنه. فرق وصلت للادوار المتقدمه دي بشكل كبير بعدد كبير، يدل على ان الفرقتين دول تقال. الكوره احيانا بيبقى في حاجه اسمها كبرياء في الكوره. انا مش احسن فرقه موجوده حاليا، بس انا كبريائي لازم اكون في المنطقه دي، لازم اكون في الادوار دي. ففرقتين فعلا عندهم كبرياء الفرق الكبيره. الترجي اخذ من الاهلي نهائي والاهلي اخذ من الترجي نهائي، ده ثالث نهائي بين الفرقتين، باذن الله يكون اهلاوي خالص. ان شاء الله الاهلي يريح نفسه من ماتش الذهاب. وبكده بقى وصلت لنهايه الفيديو، استنوني ان شاء الله الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمه الله.